السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جديد. إذا نبدأ بالتمرين الأول. وضع الأطفال تيتريت وميمون ومحمد نفس متوازن مستطيلات على أحد وجوهه كما هو مبين فيما يلي. أملأ الجدول باعتبار مكعب صغير وحدة لقياس الحجم. إذن هذا متوازن المستطيلات ديال تيتريت، وهذا ديال الميمون، وهذا ديال محمد. إذن أولا نحسب عدد الطبقات الأفقية. إذن الطبقات الأفقية المقصود بها هي هذه الطبقة، مثلا هذا المكعب أو هذا المتوازن المستطيلات يتكون من طبقتين، هذا يتكون من 4، هذا 2 4 5. إذن بالنسبة لتيتريت خمس طبقات، بالنسبة لميمون 4 طبقات، بالنسبة لمحمد طبقتين. إذن هنا عدد المكعبات في كل طبقة. إذن هنا خصنا نحسبو بحال كنحسبو المحيط ديال عفوا المساحة ديال المستطيل. إذن هنا عندنا مستطيل يتكون من هنايا عندنا 2 وهنا عندنا 4. إذن هنا إلا بغينا نعرفو شحال عندنا ديال المكعبات غادي نضربو 2 في 4. إذن هذا بالنسبة نعم 2 في 4 بالنسبة لتيتريت. إذن شحال كتعطينا 8. إذن كل طبقة فيها 8 د المكعبات بالنسبة لتيتريت. بالنسبة لميمون عندنا هنا 2 المكعبات وعندنا هنا 5. إذن 5 2 غادي نضربوها في 5 غتعطينا 10. بالنسبة لمحمد عندنا 2 4 د المكعبات وهنايا 5. إذن 4 في 5 20. دابا باش نحسبوا حجم متوازن المستطيلات غادي نضربوا عدد الطبقات في كل عدد المكعبات التي توجد في كل طبقة. إذن هنا شحال عندنا ديال الطبقات؟ عندنا 5، وكل طبقة فيها 8 د المكعبات. إذن 5 في 8 كتعطينا 40. إذن هنا في هاد المتوازن المستطيلات عفوا تيتريت. إذن هذا المتوازن المستطيلات الذي كونته تيتريت لدينا 40 مكعبا. بالنسبة لميمون عندنا عدد طبقات 4، وكل طبقة فيها 10 ديال المكعبات. إذن 4 في 10 غتعطينا 40. بالنسبة لمحمد عندنا 20، عندنا 2 طبقات وكل طبقة فيها 20. إذن 2 مضروبة في 20 إذن 40. إذن ماذا نلاحظ أن المكعبات المتوازيات لها نفس الحجم. إذن هي il est arrangé différemment ولكن il a le même volume. يعني هي مرتبة هاد المكعبات بطرق مختلفة ولكن كتعطينا نفس الحجم، كل واحد كيفاش اختار يركبها. إذن هذا هو الهدف من هذا التمرين. ننتقل إلى التمرين الثاني. إذن التمرين الثاني أرتب من الأصغر إلى الأكبر. إذن لترتيب هذه السعات من الأصغر إلى الأكبر إذن لابد إذن عندنا 2 4 6 ديال السعات. 6 ديال السعات لترتيبها من الأصغر إلى الأكبر فلا بد من تحويلها إلى وحدة ملائمة. إذن هنا كنشوفوا المليلتر المليليتر. إذن أفضل وحدة نحولوا لها هي المليليتر. إذن اللي محولين غادي نحتفظوا بهم وغادي نحولوا بالليتر. إذن هنا سنستعمل جدول التحويلات الذي سيساعدنا. هنا يمكن نستعملوا بطبيعة الحال نخدموا بدون جدول، ولكن باش ما نرتكبوش الأخطاء، لأن الحساب الذهني كيعرض في بعض الأحيان إلى الأخطاء. إذن هنا 0.5 لتر شحال كتعطينا هاد المليليتر؟ إذن 500. إذن هنا غادي نحذفوا هاد الصفر وفي النهاية غادي نلقاو بأن هاد 0.5 لتر هي 500 مليليتر. هادي أصلا مليليتر. 3 لتر كتعطينا 3000 مليليتر.
6000 مليلتر. 0.035 إذا 0.035 لتر كتعطينا 35 مليلتر. علاش؟ لأن هاد الأصفار غادي نحذفوهم والفاصلة ما كنديرهاش حتى كنشوف فين غادي تمشي الأمور. إذا هنا 35 مليلتر. إذا دابا ملي حولت دابا نقدر أنني نرتب، لأن لابد خص تكون عندنا نفس الوحدة. هنا عندنا شكون هي الصغيرة في هادو، غادي نشوفو عندنا هادي فيها 3.5 هادي، إذا هادي هي أصغرهم. إذا لاحظوا بأن في البداية كانت كتبان هادي هي الصغيرة، ولكن دابا هادي هي الصغيرة. إذا 3.5 مليلتر هي أصغر هذه القياسات. إذا سنشطب عليها، ثم بعدها لدينا 35 مليلتر التي توافق. ما غاديش نكتبو 35 مليلتر لأن هذه غير باش حولنا وعرفنا الترتيب، أما التحويل خصو يكون، أما لا القياس اللي غناخدو هو ديال اللتر. إذا هذه دخلت في الترتيب. عندنا ثم بعد ذلك عندنا 330 مليلتر، ثم 450 مليلتر، ثم 0.5 لتر، 0.5 لتر، ثم في النهاية أكبر هذه السعات هي 3 لتر لأنها تساوي 3000 مليلتر. إذا هذا هو الترتيب. ننتقل إلى التمرين الثالث، أكمل. إذا هنا أكمل أو أحول. إذا هنا أول شيء شنو خصنا نديرو؟ هو أننا أن العدد الكسري نحوله إلى عدد عشري. حنا ما عندناش تحويل من عدد كسري لعدد كسري. إذا أول شيء هاد 1/4 خصنا نشوفو شحال كتساوي بالعدد العشري. إذا هي 0.25. إذا بهذه غادي نشتغلو. ثم عندنا 1/2 هي 0.5 متر مكعب. هنا كذلك متر مكعب. 1/100 هي 0.01 متر مكعب. 1/10 هي 0.1 متر مكعب. إذا دابا كيمكن نقومو بالتحويلات. إذا غادي ناخدو 0.5 متر مكعب، 0.5 متر مكعب، والنتيجة خصها تكون بالديسيمتر مكعب. إذا غادي نضيف 2 أصفار وغادي نحذف هذا الصفر لأن لا قيمة له. إذا كتعطينا 500 ديسيمتر مكعب. 0.25 متر مكعب، 0.25 بغيناها بالديسيمتر مكعب كذلك. إذا 250. إذا 250 ديسيمتر مكعب. 0.1 متر مكعب، 0.1 متر مكعب بغيناها بالسنتيمتر مكعب. إذا غادي نضيفو الأصفار. إذا كتعطينا 100,000. إذا 100,000 سنتيمتر مكعب، ثم 0.01 متر مكعب كم تساوي من الديسيمتر مكعب. إذا كتساوي 10. كتساوي 10 لأن هذه الأصفار كذلك يجب أن نحذفها، وبالتالي 10 ديسيمتر مكعب. إذا ننتقل إلى التمرين الرابع. دونك هنايا التمرين الرابع. pour construire son cube avec des petits cubes, Rita a mis des rangées complètes. شنو كتعني دي رونجي كومبليت؟ يعني هذا المكعب مملوء من الداخل. de cubes rouges dont une extrémité est visible. يعني هنا كتبان لنا غير ليكستريميتي، ولكن هذا السطر كله احمر، هذا السطر الداخل كله احمر، هذا السطر احمر، هذا السطر عاوتاني احمر، هذا احمر، هذا السطر واقف، 3 ديال الاعمده حمر. اذا هنا كيفاش انني نجاوب على لا كيسيون كومبيان اتيل ايتيليزي دي كوب بلون؟ دابا هنا خصنا نعرفوا كل طبقه شحال فيها ديال لي كوب بلون وديال لي كوب روج. اذا بالنسبه للطبقه السفلى
الطبقة العليا بحال بحال. لو نومبر ديال لي كوب بلون سي لا ميم شوز. إذا هنا ماشي لي كوب دونك لي كوب بلون. دونك عندنا هنا عدد المكعبات كلها في الطبقة هذه، عندنا 4 في 4 16، ولكن إلا حذفنا 3 غوج دونك سا غيست دونك سا غيست 13. دونك 13 كوب بلون. كذلك بالنسبة للطبقة اللي أودسو عندنا 13 كوب. بقاو لينا جوج طبقات، كيفاش غادي نتعاملوا معهم؟ دونك هاد جوج طبقات حيت كاين داكشي متداخل، ولهذا يجب الانتباه جيدا. عندنا هنا مثلا كيفاش غادي نتحكموا في هذا الشيء هذا. غادي نشوفوا هذا السطر هذا، هذا السطر شحال فيه واحد لو كوب. هذا السطر فيه كوب واحد، هذا كله حمر، دونك هذا انولي. السطر اللي موراه، دونك هنا السطر اللي موراه خصنا نشوفوا بان راه كاين واحد العمود هبط حمر. اذا شحال بقاو فيه؟ 3. اذا 3 حمر 3 بويض. اذا هذا عندنا 3 بويض، وهنا 3 بويض، وهذا كله بيض. اذا 4 و3 و3. اذا شحال كتعطينا؟ دونك كتعطينا 10 ديال لي كوب كي سون بلون في الطبقة الثانية. دونك خصنا نتأكدو مزيان. دونك الطبقة الثانية فيها دونك 3. وهنايا عندنا السطر كله أحمر. هنا عندنا هاد السطر دونك غادي يكون هابط حمر، وبالتالي غادي يبقاو ليا غير 3 لي كوب بلون، وهنايا 4 بلون. دونك 4 بلون 3 بلون 3 بلون سي دون 10 بلون. هذه الطبقة لا. بقات لينا الطبقة الأخرى. إذا الطبقة الأخرى غادي نشوف هاد السطر كله غوج، هذا غوج. إذا هنا ما عندناش، بقاو لينا هنا 3 وهنايا 4، دونك سا دون 7. دونك 7 كوب بلون. دونك هنايا اكسكوزي موا هنا سي تري امبورطون هادشي هذا. هاد ليكزيرسيس سي با فاسيل هاد ليكزيرسيس. دونك هنا جي اوبليي واحد لو كوب. واحد لو كوب هنا ما غاديش يكون عندنا 4، هنا 3 كوب. هنا 0 في السطر اللي موراه، السطر اللي من بعدو 3، وهنايا كذلك 3، لان نسيت انا السطر اللي غادي يحمر من هنا، وبالتالي واحد لو كوب من اللي غادي يكون حمر. اذا هنا 3 0 في هاد السطر غادي يكون عندنا 3، وهنايا كذلك 3 سا دون 9. دونك سني با 10. عاوتاني بالنسبه لهاد الطبقه هادي، الطبقتين هما اللي صعابين. دونك عندنا هنا 3، هنا 0 0، وهنا كذلك 3، لان حتى هذا راه غادي يكون خارج لهي، وبالتالي غادي يحيد لواحد لو كوب غادي يكون حمر، وبالتالي 3 سا دون 6. دونك اون فا فيغ لا سوم دابا. 13 بلس 13 26. 26 plus 6 est égal à 32. 32 plus 9. Donc, شحال عندنا د لي كوب؟ 41. Donc, c'est très important. يلا دابا نشوفوا l'exercice suivant. Mehdi a fabriqué son cube avec des petits cubes blancs. Puis, في البداية مهدي شنو دار؟ ركب كل لي كوب كلهم بلون، يعني ركب هاد المكعب كله بلون، كله بيض، ومن بعد بدا كيصبغ. Puis a peint en vert les bandes كيصبغ غير لي بوند، غير واحد الجهة qui font le tour complet du cube. كيبدا يدور وكيصبغ. دابا مثلا هاد الطبقة هادي كلها مصبوغة، وهذه كذلك مصبوغة، لأن قالوا لنا هنا لو تور. هاد لو تور كتبين لنا ما مصبوغاش غير هاد الجهة وهاد الجهة فقط، ولكن حتى الجهة اللي من لهيه. دونك دابا لا كيسيون كومبيان دو كوب نون اوكين فاس بان. شحال ديال لي كوب ما مصبوغينش، ما عندهم حتى واحد جهة مصبوغة، وبالتالي إذا غنتعاملوا بالطبقات. بالنسبة للطبقة هذه، إذا هنا الطبقة هذه هنايا عندنا لو نومبر دو كوب كي نو سون با بان. دونك هنايا بالنسبة لهاد الطبقة عندنا دونك هادو ب4 مصبوغين، وهادو ب4 مصبوغين. إذا شحال غيبقاو لينا هنا؟ هنا 2 4. إذا نشوفو بار كلاسمون هكا. إذا هنا 3، هاد 3 ما مصبوغينش. في الطبقة الثانية هادي فيها غير 2. علاش؟ نو
0. دونك بوغ فاسيليتي لاطاش غادي نشوفوا الطبقه الفوقانيه، لان الطبقه الفوقانيه والتحتانيه بحال بحال. دونك غنشوفوا هنا شحال عندنا 2 4 6 8 9. اذا هنا 9 سون بلون كومبلي وهنا 9. فوالا ونا سامبليفي لاطاش. حتى هكا يمكن نحسبوها ولكن سي تري ديفيسيل. بقى لينا الطبقات بجوج الوسطانيين. الطبقات الجوج الوسطانيين فقط 4 اللي في الوسط اللي غادي يكونوا ما مصبوغينش بالخضر. اذا هذه فيها 4 وهذه فيها 4. دونك 9 بلس 9 est égal à 18 plus 8 est égal à 26. Donc 26 cubes qui ne sont pas peints. Donc on passe à l'exercice numéro 5. Je complète par le nombre de l'unité qui conviennent. Donc on a 1 décimètre. 1 décimètre هنا هذا الشيء في الحقيقة كاين شي حوايج خصهم يتحفظوا. دونك 1 décimètre cube est égal à 1 litre. Voilà. 1 décimètre cube est égal à 1 litre. 1 mètre cube est égal à 1000 pardon هنايا donc 1000 litres, d'accord, 1000 litres. Donc est égal à 1000 litres. 1 hectolitre est égal à combien de centimètres cubes? Centimètres cubes. Donc 100 000 centimètres cubes. 131,2 litres. 131, donc 131,2 litres. Et donc est égal à combien de décilitres? Donc غادي نحذفوا الفاصله. donc 1312 عندنا 35 centimètres cubes. 35,635 est égal à combien de décilitres? donc 0,0 داك الرقم. donc 35635. عندنا 7300 litres. 7302 litres est égal à combien de, donc 0, donc نديرو جوج أصفار و 0. donc est égal à 0,007 décamètres cubes. عندنا 10 millions de millimètres cubes est égal à 100. donc هنا غادي نحذفوا هذا الشيء. donc est égal à 100 quoi. ما نقدروش نقولوا سنتيمتر كيوب وبالتالي غادي نقولوا 100 décilitres. 100 décilitres. donc on va vérifier. donc 0 10 donc pardon oui 100 est égal à 10 litres. 100 décilitres. Voilà, c'est la fin de la séance concernant les mathématiques de la 6e année d'enseignement primaire. وحدات قياس الحجم والسعة. ونكون قد أنهينا هذا الدرس. موعدنا مع درس لاحق في حصة قادمة حول التناسبية والرأسمال وسعر الفائدة لننهي هذا دروس الأسدس الأول.